ما تيجي نعمله واحد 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 فيديو يوتيوب. يا اخويا يا باشا يلا حبيبي انا عندي سؤال مهم جدا. يعني تعرف حد كويس بيبان في مجال السقف كده؟ اخوكم فارس العصب، تنزلوا تشرفوه، يعمل لكم احلى واحد وانضم خضار ما تروش شطه وعليه مرقه ناجي. احلى واحد. انت ايه رايك في الكلام ده؟ اقرا وقول. اقرا انت. ساعات الكلام بيعلق معايا. اقرا انت مخصم مع الراجل والناس. يعني بص، العقل المفكر فارس العصب بيقول لك لا بص، يعني هو الجيار وفارس العصب من نفس البعد ولا من عوالم بص سيبك من كل الكومنتات وكل الهزار ده، عشان كل دول قلت لك عايزين يلموا ريتش وعايزين يلموا مشاهدين. ما ده جاب كل دول عيال صغيره. جابه 90 لايك. 90 لايك؟ طب ولا حاجه، ده في كومنت بيجيب ب 30,000 لايك وبيجيبوا كومنتات ياما قوي بسبب الهزار ده. بس حلو. فاهم؟ حلو. ما هم ليه عاملين موضوع؟ يا عم ليه فاهم؟ بيهزروا معاك. بيهزروا، بس الناس ممكن تفكر بالكلام بجد. ممكن يفكرك بقى اللي هو انت سيبك، ممكن كده ممكن يفكروا اللي فيه موضوع مشكله ما بيني وما بينه ولا في اي حاجه. لا بس هو يعني لا هو عم تامر انا كلمته هو بص هو راجل محترم يعني احنا سجلنا واي حد بيطلع على السوشيال ميديا بيتكلم بأدب واحترام انا بحبه في الله. ده ايه بقى؟ ده ايه؟ ده مايكل جاكسون اللي فوق ده ولا ايه؟ ده قلة أدب. ده يعني ده المفروض هي اول ما شافته هي قالت ده مايكل جاكسون. انت يعني انت عارف مايكل جاكسون؟ اللي هو بيطلع يرقص ده على برجله وبيطلع بالظبط هو ده. هي اول ما شافته قالت ده استحاله يكون حد غير مايكل جاكسون. فانت شايف ان هو في شبه من السير مايكل جاكسون؟ ولا اي حاجه عن جاكسون خالص. ولا الشيخ جاكسون ولا اي حاجه. ده ايه اللي هو بيعمله ده؟ قول ولا الشيخ جاكسون. ولا ايه؟ ولا الشيخ جاكسون. ولا شيخ جاكسون؟ لا سيبك من دي خالص، مش عارف اقولها. الشيخ جاكسون. قول ولا الشيخ جاكسون. ده جاكسون؟ ده ولا الشيخ جاكسون. فوق مداهم فوق، انت عندك 27 سنه. فوق انا ماما يا حبيبي. على فكره انا لسه ما اتفطمتش. يعني ايه؟ هو مداهم شايف ان هو كده خلاص. يعني هو قال نكته عموما. انت عمرك قلت حاجه زي كده في لايف قبل كده تيك توك؟ بص احلف. انت سمعت عليه؟ لا. فوق مداهم فوق، انت عندك 27 سنه. فوق انا ماما يا حبيبي. على فكره انا لسه ما اتفطمتش. طب ده عيب يعني. المفروض في اطفال بتتفرج، في ناس، في شباب، في ناس محترمه بتتفرج عليه، مش كل الناس. مفيش راجل محترم يقول على فكره. اصل الواحد لما بيجي يفتح لايفات، خد بالك هم دول اللي مسوقين سمعه اللايفات. الواحد لما بيجي يفتح لايفات بيتكلم بادب واحترام وبيتعامل مع الصغير والكبير باحترام. صح. لان هو بيتعامل على حته ايه؟ تليفون. صح. انت فاهم دماغي؟ ده تليفون اللي بنتكلمه من عليه. لو احنا قدام بعض في المواقع نتكلموا براحتنا. لا في الواقع. فاهم دماغي؟ لو احنا قدام بعض في الواقع نتكلم براحتنا، لكن على المواقع ما ينفعش. تفضل بقى تقول الكلام ده وتغلط في الناس وتحلو على الناس. الفيديو ده دخل لكام طفل في اعدادي او في لا عيب ما ينفعش الكلام ده خالص. والحريم اللي بتطلع على البرنامج حريم كلها قليله الادب. وحسب الله ونعم الوكيل في اي بتسيب بنتها بتطلع على البرنامج كده. هو الحريم بتطلع على البرنامج يا فارس عشان يلموا ريتش وعشان يلموا مشاهدين وعشان يلموا دعم وعشان يلموا فلوس. بالظبط. يعني انت بس تطلعي تعري جسمك وتبيني جسمك قدام الناس والناس تتفرج عليك. هقول لك على حاجه، انت لو في يوم من الايام تطلع لايفات. انا بطلع لايفات بس ما فيش. انا بطلع لايفات بتكلم بادب واحترام وبلعب جولات بادب واحترام، ولا بطلع الا ادب على حد، ولا بطلع اتكلم على حد، ولا غلط في حد. بس انت شايف يعني ان السكك اللايفات دي لو جت مصر مش هتنفع؟ يعني السكك اللي هي اللايفات اللايفات كلها ما الحريم كل ما هم عروا مصر. ما النسوان اللي في مصر دي هم اللي عروا مصر. بس انت ايه رايك في واحد هنا؟ لا ده منه لله. ده انا شفت فيديو ده محمي من جهه امنيه زي ما انت ما بتقول، ومحمي في اللي هو متجوزها. هو متجوز مين؟ متجوز واحده اجنبيه. الملكه نازلي. اسمه ايه؟ هو اسمه ايه؟ خالد الرسام صح؟ الراجل ده يعني انت شايف ان هو فعلا لما يطلع على التيك توك ويهزأ نفسه دي حاجه تستاهل ان يعني اللايفات بتجيب فلوس ان هي تعمل كده؟ بص ده واحد ما يعرفش يشتغل ويجيب الجنيه بالحلال، ما يعرفش يجيبه من تعبه، ما يعرفش ينزل يشتغل ويتعب عشان يجيب الجنيه. فهو قاعد على اللايفات 24 ساعه بيقل من نفسه وبيعمل الحاجات دي عشان خاطر الفلوس.
عشان يعرف ياكل ويشرب. بس بجد اقسم بالله انا عايز اوصل له رساله، اللي هو مثلا يشوف الفيديو او يشوف مثلا عايز اوصل له رساله اللي هو الدنيا مش دايما لحد. انت النهارده بتتكلم على حته شاشه، بكره ممكن حد يقابلك في الشارع هلهله، ساعتها ممكن يعمل معاك حاجه. الواحد عايش في الدنيا نفس داخل نفس طالع، ممكن نفس الدنيا مش دايما لحد، ممكن نفس يدخل ما يطلعش تاني. الدنيا مش دايما لحد. فالنهارده لما تكون محبوب والناس بتحبك غير لما تكون مكروه والناس كلها بتغلط فيك. صح صح. انت ما تهزرش ليه يا فارس؟ انت ليه بتتكلم بجد؟ ايوه انا بتكلم عليه بجد، لان انا مش هينفع اهزر معاه، لان انا بقول لك يعني ينفع يطلع يغلط في ست كبيره؟ ينفع يغلط يطلع في راجل كبير؟ لا ما ينفعش. يقول لها انت فاهم انت دماغي؟ قال لها ايه طيب؟ ليه؟ ياما بيقول كلام ما ينفعش يتقال. يعني انا كنت في لايف معاه واحده ست بيشتم الست الكبيره وبيشتم الراجل الكبير. احنا لو سيبناك اقسم بالله ده لو قدام مني لاربطه من شعره فوق كوبري الساعه وتدرسه اندومي. هتدرسه حاجه ثانيه. لا بس هو يعني انا شفتك في اللايف ده انت بجد احنا اتعصبت عليه. ده احنا لو سيبناك على اسرائيل خلاص تحتلها. ما تدخلش في الحاجات دي في اسرائيل، ما تدخلش. مالكش دعوه انت بالحاجات دي خالص. ممكن انت بجد عندك مشاكل مع ترامب بما ان انت يعني بتطلع لايفات بقى برجوله. يعني انت شايف ان المهرجة، انت عارف المهرجة؟ مين المهرجة؟ ابراهيم مالك ده ما بيجيش معايا. لا بس هو رئيس الابلكيشن. رئيس الابلكيشن؟ مفيش حاجه اسمها رئيس الابلكيشن. هو لا بص بيعمل ايه في الناس لما يقولوا له ان هو مش رئيس الابلكيشن. كبير، انت كبير على نفسك بس يا حبيبي. نعم كبير على نفسك. امال مين كبير البرنامج؟ ما حد البرنامج مالك كبير. لا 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 كله يلزم حدوده. كله يلزم حدوده. ما هو الكلام ببلاش. لا بس لو انت مثلا معاه في اللايف هتعمل ايه فيه؟ ده انا هترسه شطه سك. محدش يقدر يقف قصاد مني. قول يا فارس. ليك في الجيمنج يا فارس؟ ليه؟ الجيمنج. ايه العاب جيمز. الواحد مش فاضي يمسك تليفونه ويتكلم حتى في طب في بجد في قصه انا بجد بسمعها والله بجد احيانا يعني ممكن اعيط يعني بصراحه، بس ممكن اوريها لك يعني ممكن تاثر فيك. انت ما بترمش يعني. انا ملاحظ ان انت ايه انا واحده العب روبلوكس بدون علم اهلي. جاء يوم من الايام اللي شافني ابوي وقال لي انت تلعبين هذه اللعبه؟ طبعا يقصد لعبه روبلوكس. قلت له لا انا ما العبها. قال لي طيب. واليوم الثاني كنت نايمه وصحيت الا القى اهلي كلهم بغرفتي مجتمعين، ولقيت ابوي ماسك جوالي وهو قد فتشه وقال لي انا كنت اعرف انك قاعد تلعبينها يا طوط. جت امي قاعده تهديه وتمسكه وتقول له اذكر الله ومدري ايش، وجا هو مسكها وقتلها. حاولنا انا اخواتي نهرب لكن هو ضربنا واحده وكلنا نغمى علينا. صحينا الا كل اخواتي ميتين ما عدا انا واختي الصغيره. احنا بنتفرج على كرتون احمد. ايه يا عم بنشوفها بتاثر. بتأثر؟ ما تأثرتش ليه؟ بتأثر من ايه؟ من دي؟ هو احنا عندنا 5 سنين احنا ازاي بنتفرج على الكرتون؟ برجولة بقى، برجولة. كل كلامنا برجولة وجدعنة. لو قلت لك واحد مليون تعرف تدرس شطة؟ انا درست لك اي حاجة شطة. يعني اي حاجة انت عاوزها. بص شغلة الاندومي بدأت معايا من زمان قوي. كنت بعمل فيديوهات. بدأت ان انا اعمل اول فيديو ما تيجي نعمل واحد اندومي خضار وندرسوه شطة. وعملت واحد ايه؟ عملت واحد الاندومي. بدأت الفيديو اللي هو ايه؟ يجيب معايا مشاهدين، يجيب معايا ريتش بتاع. بس انت مش واخد سبونسر من شركه اندومي يعني مش دافع لك عشان تقول الكلام. انا شركه الاندومي عامل لهم دعايه في الشرق الاوسط تماما على مستوى اسكندريه وبره اسكندريه. بس شركه الاندومي ما بعتتش حاجه، ما ادتنيش كيس اندومي. اتواصلت مع شركه اندومي نفسها. انت بتعرف تتكلم ماليزي؟ انا بتكلم عربي بالعافيه. شوف عادي انت عايز طب انت يعني احنا مثلا هقول لك على حاجه. انت لو جات لك شركه اندومي وقالت لك يا استاذ فارس ممكن تعمل لنا اعلان، ممكن هتطلب كام؟ بص صلي على النبي. كده انت هتطلب بالدولار. كده شركه الاندومي مش مستنيه اعلان، بس انا عامل لهم دعايه بره اسكندريه. انت ايه بقى الراجل يعني الراجل المتواضع. شركه اندومي لما اندومي تمام لما فارس العصر عمل لها اعلان مش هتصيطها؟ وانا لسه هصيطها يا باشا. انا جيت الصياط عندك 5 دقايق. هو انا لسه هصيط شركه اندومي؟ انت الصياط يا باشا. انا مصيطها في الشرق الاوسط تماما. والحمد لله الشكر لله الناس بالظبط. قول لهم عارفه. بص الحمد لله الشكر لله الناس كلها عارفه على مستوى اسكندريه وبره اسكندريه وجوه وفي كل المحافظات. عارفه ان انا بتاع اندومي. فارس العصب الامباسادور. بص عارفه ان انا بتاع اندومي. سؤال مهم تاني يعني بصراحه انا فارس انا يعني مكسوف اساله لك بس ايه ان انا عارف بجد. فارس العصب عصب بجد ولا؟ لا انا عيلتي اسمها عيله العصب. هو عاوز تجرب العصب؟ تلعب بس. يلا بينا.
هتعرف تلعب ريست؟ لا هو بس انت كده لعبني ريست. ايوه ده انت بتشد ايدي. لا مش بشد ايدك اهو. ماشي. منين؟ اقول لك انا هصلي على النبي. عليه السلام. بتعمل كده. انت ما دخلتش البطوله الدوليه للريست مركز مبولك؟ سيبك من الريست. لا لا استنى بس ده شهاده 1 2 3. لا طب انت لو دراعي. طب ما هي ده الريست. لا انت لو دراعي مش دراعي مش معدول. الكلام ده المفروض كله قدام بعض. كده كده انت هتبص بقى حاجات كتير. هبص ان انا كسبت. في بيف بينك وبين الاستاذ تامر الجيار. عارف ان تامر الجيار صديق مقرب ليا. تامر الجيار انا سمعت ان يعني ترامب خلاص هيتدخل ناوي يتدخل جديا في الموضوع. بس هو مشغول شويه في حوار في خناق في ايران ده. والله بص هو ربنا معاهم وربنا يعدي الموضوع اللي بيحصل بره على خير. لا ترامب ايه مشكله؟ ترامب ليه يتدخل؟ ليه تدخل؟ يعني انت مفيش اي حاجه ما بيننا وبينه، لكن الجيار انا اعرفه من على البرنامج وهو يعرفني على البرنامج. كلمت الجيار كده؟ هو دخل لي قبل كده في لايف وانا بخش له في لايفات. ما هو راجل محترم. الاخ نعمه الاخ سنه واخويا عم امام البلد. بس يا اخويا والله بجد انا انبسطت. بس بقى على حدايا القبه. احلى تحيه لحدايا القبه وللقاهره وللجيزه ولكل اخواتي وحبايب قلبي ومتابعيني كل الدول العربيه. كل اخواتي ومتابعيني يخشوا على الفيديو ده يخربوا الدنيا، كومنتات، لايكات، واحلى مسا على كل اخواتي ومتابعيني.